السطاري اللي راهم في الارض يا ولد. يا ربي ايش تقرب حبسني. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. وخوتي فيديو تاع اليوم راح نلعبوا Granny remake. دار لك شغل تحسينات في الجرافيك نتاع لعبه Granny، و normalement داروا فيها اضافات جدد راح تكتشفوها دوكا مع بعض. Bon بسم الله play. Bon خلوها medium ونديرو start. ها واش بحال هناك ليك شغل كيما Last، ولات شغل كيما Last وقيلا نفسها، نفس واسمو نفس Granny الاولى، برك محسنة ما فيهاش تغيرات في القصة. شغل لازم نليمو امور ونهربوا من الدار هكذا. ادخل فينا Granny. تخلعيناش Granny. Zoom camera، قالوا لي zoom الكاميرا. اصبر شوف كيفاش نزوم الكاميرا. هكذا. هذا in the middle of the forest. قال لك وعلاش راه كاين دار في وسط الغابة؟ يا جدك يا محينك، شنو هذا؟ فيش ولا دايرة فمها رايح الجنب، ولا يهدر هذاك الاخر، ولا يهدر زعما اللي لعبوا به، ما كانش يهدر من قبل، ولا دير له شغل الترجمة من تحت. شوف بحال هذه ما تتحرك. Bon هذه المهم normalement نفس الحكاية، لازم نهربوا. Sensitivité راه بزاف كبيرة تاع الاخر. اصبر شوف تاع la souris الصراحة. هكذا صافي. لا ما كاين والو كيما العادة. اصبر شوف. ايش داك عينك يا محينك، فرطاسه بصح ما عندهاش شعر، فقدتناش. معليش نشوف هنا واش كاين. درنا الحس، ما درناش الحس. ايش داك راني خايف. شنو هذا؟ ايش جدك؟ مصور. تقولي شي يجي يرحم بابا، يقدر يجري. وشوف كاين حفرة منها. واش بلانكسي لازم نحيهم هذا. اصبر شوف كاين فوطو تاع يماها. هنا واش كاين؟ ما كاين والو. كاين سطلة في الارض. سمعت صوتها راهي. كاين والو. هذا الراديو كان شحال يدير ديك يحس واقيلا. واش هاد الفوطو ما تحركش؟ يا جدك طاحت. واش اجي يا Granny جات حيلك هي جاية. وراهي هي جاية. يا رب يا ربي كاينه حفره هنايا، خليني نعقب. اصبر لنا Granny، يا Granny صبري اطلع ازرب. افتح الباب. نقدر نخرج بالطاقة منها؟ اصبر شوف كاينه طاقة لا حقا. هاي لي كيفاش نخرج منها؟ خرجت برا direct. What بدلوها، بدلو ال map، بدلوها ال map. ياه حفزت هذاك الخيط. هاي لي كي دخلت الطوموبيل بدلوها. اصبر شوف، اصبر اصبر يا Granny افتحي الباب. سير روح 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 نتلفوها لها. عاود دخلنا للدار. وراهي على بالها وراني. يا رب مازال جاية، ماهيش جاية. تلبسها لها، تلبسها لها، تلبسها لها normal. اصبر شوف ما كاين والو. بصح غير بالجهة كاين والو. ايش ها؟ تلبسها لها بصح مازال ما لقيت حتى حاجة. شنو نطلعو للفوق؟ السطاري اللي راهم في الارض يا ولد. يا ربي ايش تقرب حبسني. يا جدك راسك شو راه يلعب. بارو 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 بارو. واش يا جدك هبطة لتحت، نهبط لتحت. ما بلاش وراني. اصبر شنو هذه؟ بناية جديدة. ما بلاش بلان الله. What شنو هذا؟ Map جديدة على بالكم، بناية جديدة دارها ماشي نفس الدار اللي كنا نلعبوها. وين داسني هذه؟ Where am I؟ أين أنا؟ واش كاين له؟ كاين والو. خرجتني لبرا. يا خو بصح vraiment ما كاين والو، ما لقيت والو. هاي ليك هاي ليك، هرب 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 هرب. مغلوق على الباب، اهرب. تاك وش شنو هذه؟ ايه لا يملك قطعة متقطعة. هينا هاي كوزينة. واش كاين؟ لا كاين والو. نبقى على الباب. يا ديك راسك فاش يلعب ليك، راني ما دير والو. ايو اي اي حصلت. هرب. طلق الباب. ما لقيتش والو، ما لقيتش واش الامور. انا وين نتخبى؟ يشتك حكمتني على بالك شعرات حكمني، خرج وحده. يا خو بصح واش ما كاين، واش ما كاين والو. ها literally there is nothing. ها لقيت bidon، enfin لقيت حاجة نقدر نرفدها. بيدون تاع غازولين، هذا نعمر بيه الطوموبيل بصح. شوف كاين والو، لا كاين والو، لا. بصح كيفاش شافتني؟ كيفاش؟ هذاك الدور من الباب مغلوق من الجهة الأخرى. فهمت كيفاش لازم ندير انايا دوكا؟ شوف روحو بالعقل دوكا. واش نديرو؟ نعمرو هذا في l'essence، l'essence هذا نعمروه في الطوموبيل. ايش دك؟ كيفاش شافتني هذه؟ كيفاش نطلقو؟ جيتو throw وين لحتو؟ نلبس لي كاع الامور. طار الحمام. لا لا كيفاش نحي روحي؟ ما خصوش الفخ هذاك. واعرة بزاف بصح، vraiment واعرة على بالك. نرفدو هذا واش ندير بيه بصح؟ واش cornered؟ What خلقت عليا الباب. كاين خرجة صغيرة. هاي ليك. شفت كيفاش كسرها بالحجر. اصبر شوف. هكذا بالحجر نكسرها. ماني عرفت. هذيك راني ذكية شوية على الغراني الأخرى. كاين لحقة هنايا هذه to push. Voilà شفت كيفاش هذه البلاصة. وين رودا يسمى نقدرو نهربو غير بالطوموبيل. فهمت. يسمى دوك الليمون الامور تاع الطوموبيل كاع يزيك. الغازولين وصلناه دوك لازم نروحو نركبو الرودا. راني فهمت راني فهمت راني فهمت. وراهي حتى واحد لا يديك ثقيلة الروضة ماشي نقدر نمشي مليح. نرقد وين راهي مليح. ايه بصح دوك باش نعقب لازم ندير الحس على بالك. يصوتي ايه يصوتي. لا دار الحس. ازرب يا خو ثقيل بالروضة هذه ولا. زرب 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 كبر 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 الجيه. ركب زرب ركب زرب طول. طول بزاف باش يركب الرودا. What، هاي مرة درتني في الزنزانة، ما تسمسخرش. وشنو هذا؟ هذه حجرة. واش نضربو كاش بلاصة ضعيفة هكذا ياك نضربو؟ كاين électricité. هنايا نعاود جدي معاه. Voilà، من بعد هذا لازم نرفد هذا ومن بعد ندير هذه. اصبر شوف شات كيفاش راني بزيتها بال tuyau هذا. Voilà، bon وراني الحين تقيس الضو حشيناه هكذا بالضو خير. الو ياك ما كاين والو والو، ما والو. انا لقينا هذه اللي تركب في الاخر، لقينا هذه اللي تركب في البير. هكذاك وقع البيدون. شي راهي ال watermelon، لقينا الدلاعة. Voilà شوف هاك يدخل، اطيح اطيح. Voilà واش وصلنا؟ مفتاح. مفتاح هذا تامن safe key. واسمو ال safe key هذا يفتح لنا ال safe. ال safe وين نلقاوها؟ Vending machine هذه نخدمش فيها. I need coin. ايه تحتاج دراهم هذيك vending machine. Safe key، safe key هنا مو هنايا. لا لا والو والو داخل هم. هذا وين نديرو؟ نحطو في التلفزيون واقيلا. زور والله حط زرب. Voilà واش صرا؟ كود 100 طالي كود. بصح كود هذا وين نديرو؟ 1985 1985. خوتي وين نديرو الكود هذاك 1985؟ صوري كاع نطيحوهم ما نشوفوش ما نلقاو وراهم. تاع خرجة من بعد هاي ليك تاع الباب. لا لا حصلت. حطتني في ال chambre هذه، وال chambre هذه اللي فاتحها. نزل لي نهار واحد برك وخلاص واقيلا. خريطة. خريطة تاع الدار. واش كاين؟ طورنيفيس. هذا واش نديرو بيه؟ الطورنيفيس هذا اللي هو هنايا، اللي هنايا. شوف هنايا قلنا 19. شوف هنايا شفتو كود حقيقي، هذاك هو الكود. بصح لازمني بزاف امور لازم نفتحهم. بيدا بيما كنت كسر في هذا بالحجر. Hammer، لازمني hammer، لازمني marteau. Marteau هذا مقدرش نرفدو. ها هذا ماشي marteau، هذا ايش كوبي يعني شحال هذه. ميكروويف فارغ. الله يا روح يخرا الله ما تفتحش والو والو والو. كيفاش ما كاين والو؟ ما فهمتش انايا. باب انا. قريب الرسمي. انا كنت قادر نحشيها لها بواحد الهدة، مازالها كاينة. زوج بس يقدر تدخل له. ماشي يقدر تدخل. حلها كان حبة ريح له. شوف هذا اللي حوله هذاك ولا فتحتهمش فارغ. اوه ناظر مفتاح، الناظر مفتاح. واش اللي هذا هنايا؟ واش نفتحو به؟ واش نفتحو به هذا؟ safe key. وين كاين ناظر safe key؟ بابا بوي. ماستي زين لي نهار الاخر. safe key خوتي، وين كاين ال safe واحد اخرى؟ وين مازال مار الفوق بالك. واش اسمه صبر مازال الفوق بالك ما طلعناش. واش ما نزربش بزاف. واش كوبي شوف وين حطاتو شوف. بابا بوي. واعرة بزاف يا خوتي، هذه اول مرة نلعبها. خلوا لي في التعليقات تحت خوتي اذا عجبتكم، قولوا لي اذا نديروا فيديو الجاي ان شاء الله نكملوها حتى نهربوا من الدار تاع granny. OK خوتي، هذا واش عندنا اليوم، تهلاو في روحكم ونتلاقاو بعد ايام ان شاء الله في فيديو جديد. peace.